لست نادما على شيء، إنه حق، هذا مصيرنا. يقولون أننا وحوش منحرفين، يريدون لنا الموت. كان علينا أن نكون أكثر حذرا، لكن الآن قد فات الأوان. أينما كنت الآن اختبئ جيدا، إنهم يبحثون عنك، لا تدعهم يقبضون عليك. حتى عائلتي انقلبت ضدي لما فعلت. لم يبق لي شيء هنا. آخر لحظة رأيتك به. أحبك يا سعيد.